اليوم اكو مفاجأة لجهالي. اليوم امي واختي وليان جهال خواتي الاثنين جايين يسووا لهم مفاجأة، هم ما يدرون، عبالهم بس بيبي جاية وخالة وليان. حماس، اني جهالي ما عندهم ردة فعل، ما ادري كلش. اليوم من يجي؟ بيبي. على الشعر ايش قد حلو، شوفيهم ال outfit. المن متحمسة اكثر شيء؟ الاثنينات. مصطفى full حماس. المن متحمس اكثر شيء؟ بيبي. وبعد؟ هذا مليان. عافية. انت المن متحمس؟ بيبي. okay، خل اشوفكم الاشياء اللي سويتها. هاي السلطة من زمان اني وعدتكم اسوي لكم اياها، كلش كلش طيبة. okay، حطيت خس، لهانه حمراء، جزر مبروش، طبعا الكميات حسب ما انتم تحبوا، وذره قواطي. okay، فاصوليا حمراء همينه معلبه. هسه نجيب طاسه، حطيت زيت زيتون، امي ما تحب الثوم المهروس هواي فما حطيت هواي، انا احط بالعادة اكثر. فلفل اسود شوية، نعناع شوية، ملح ما راح اكثر، شوكتين تقريبا كبار مال لبن، خاشوقه صلصه ال Caesar salad، عصره ليمون. نخلطه كل الزين، حط الصلصه عليها. البروستد هذا مجمد انا اجيبه، العريش كلش اني احبه، غير حارة، طبعا انتم تقدرون تحطون اي نوعية، بس انا هذا طعمه احبه. okay، اسويه بالقلايه الهوائية، يصير هيجي شكله. هسه راح اقطعه واحطه على الوجه، هسه راح اشوفكم الماعون او الشكل النهائي مالته. يلا جهال يلا، بعد 10 دقائق ويوصلون. حماس. شو تقول هالبيبي من تجي؟ اني اريد العب. تلعب. اني اكثر مشتاق. هلا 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 هلا، بعد ذاك انهزم. يلا تعال سلم عليهم. هلا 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 هلا. اول شي كان مستحي، صار له ساعة متحمس لكم. شو روحوا فتحوا الباب، هاي يمكن نون منت. 13 خوش reaction مصطفى. ها. تصور هذني بسرعة اجل. ليش بسرعة اجيت؟ هلا هلا هلا، يلا خلينا نباوسهم يلا. stop، لا تموت. Wait. شو لا ما I brought a squishy to trade. ها شو الطيارة، احنا غير كنا بالسيارة مال تاكسي. I love you. تعال تعال. You little chicken nuggets. يعني هم ساعة ما خلصوا مفاجأتهم. انت شو تريدين؟ شنو هالغدا؟ تعاي شوفوا الاكل. دجاج ابيض. okay. يركض على اشياء. هذا الدجاج وهاي الصلصه ولا البيضاء. الصلصه البيضاء بعد ما دام جتها. ما ادري بيش تاكلين الا حار نار. اوه، potato مسلوق مقلية وياه. بس وليان ما حطيت هواي ملح على مود امي. انا ما احب الملح. اصلا مالح هذا. وهسه سويت لكم صحن مال سلطة. ها طيب، لو لا لا تجاملين، ولو انت ما تجاملين قبحيه. هيجي صار مال الزلاطه، طبعا رشيت صلصه، هاي الصلصه مال جبن، okay؟ هاي الكواليس مال تصوير هذا الفيديو. okay، هسه راح نشوف راي وليان بيها، يعني امي ضايقتها وتحبها. انا رايي من هسه زين. You're playing have five and then you have zero. اذا احتاجتي بعد احط لك، اعطيني مصطفى حط. I'm gonna do anything for my dad to buy me. ما انجليزي لا حد يحكي. اكلي اطيب لو اكل ماما مالتكم اطيب؟ Don't look. لا يلا جربي بسرعة هسه وقولي. يلا. Sorry, mama. Sorry ماما. هذا كيف مصطفى. وهاي احلى فقره لما تجي امي تجيب لي كل شيء وياها. شوفوا هي الجنط مالتها، باعوا هاي جنطه، وعندها هناك هذني الجنط، هذني كلهن جنط اليه صوغات. فهسه شوي شوي اطلع لكم اياهن. أريد ماما. نمنمات، عاد انا جاك المصدر مال نمنمات اللي هي بيبي مو؟ ايش ابغى؟ وين هن النمنمات؟ أنا شفت مصطفى همي أنا أريدها. شنو النمنمات؟ روحوا خذ له يلا. okay.